السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو جوج ديال النقاط مهمين بزاف اللي هي البروبابيليتي كونديسيونيل، و ابري مورا هاد البروبابيليتي كونديسيونيل غادي نشوفوا لي ديفيرون تيب دو تيراج، وكل تيب دو تيراج غادي نشرحوه شنو المعنى ديالو وفوقاش تنحتاجوه وشنو خاصنا نديرو في كل تيب. غنبداو باول نقطه اللي هي البروبابيليتي كونديسيونيل. هاد البروبابيليتي كونديسيونيل هي الاحتمال الشرطي. غادي نفهموها من السميه ديالها كونديسيونيل. ça veut dire que تنحسب واحد البروبابيليتي mais à condition que une autre événement ou un autre événement plutôt اللي تيكون existe. يعني غادي نحسبوا probabilité ديال واحد ليفينمون وغيكون ليفينمون الاخر اللي هو يكون رياليزي ديجا كاين. دونك غنديروا واحد petite définition soit deux événements A et B, événements A et B d'une expérience aléatoire l'expérience aléatoire. Donc la probabilité de trouver l'événement B tel que A réalisé. ردوا البال هذه tel que تيكون A déjà est réalisé. يعني حنا دابا غادي نقلبوا مثلا على واحد البروبابيليتي ديال واحد ليفينمون بي تيل كو ا راها ديجا رياليزي. هنايا غادي نكتب لكم اي هاد البروبابيليتي، تنكتب probabilité de B de l'événement B tel que A est réalisé. ça veut dire A كاين. فاش تشوفوا بحال هاد العباره مكتوبه P de B tel que A est réalisé، المعنى ديالها اننا غنحسبوا البروبابيليتي ديال واحد ليفينمون اللي هو B و tel que واحد البروبابيليتي اللي هي A راها ديجا محققه كاينه. هنايا هاد البروبابيليتي تتساوي البروبابيليتي دو A inter B sur la probabilité de A toujours. donc il faut retenir que هاد العباره اللي عطيتكم خاص ضروري تكونوا حافظينها. يعني ما تتعطاش في التمرين تيعطيك سؤال عادي كيف ما تيقول لك كالكولي لي بروبابيليتي سويفون ولا كالكولي ليفينمون كدا تيقول لك حتى هنايا كالكولي لا بروبابيليتي دو ليفينمون بي تيل كو ا رياليزي. تتعرف بانك اون فوا تشوف الكلمه هذه ديال تيل كو تتعرف بانك تخدم في البروبابيليتي كونديسيونيل. دونك خصنا نخدموا بهذه العلاقه هذه. غادي نشوفوا واحد بتي اكزامبل اللي غادي نشرحوا فيه كيفاش تنتعاملوا مع هاد البروبابيليتي. مثلا عندي اون لونس توجور كيف ما هاد ليكزامبل ديجا درت لكم في المره اللي فاتت. اون لونس ان دي de 6 faces et on s'intéresse à la face haut. à la face haut ça veut dire دي تنعرفوا كلنا دي شنو هو النرد تنلونسيوه فيه 6 تاع الاوجه. فاش تنلونسيوه دونك كل وجه مرقم من 1 حتى ل 6. حنا دابا تنهتموا بداك لافاس الفوقانيه، يعني اللي غتخرج لي الفوق، واش يخرج لي فيها رقم 1 ولا 2 ولا 3 حتى ل 6 على فاس هو. غنعطيو لي زيفينمون توجور تنخدموا بدي زيفينمون. هو ليفينمون باش يعطيني نومبر بير، يخرج لي في لافاس هو نومبر بير. ونعطيو ايفينمون بي، ليفينمون بي يكون عندي ان nombre divisible par 3 و سي تكون عندي هي نلقى نومبر امبير. دونك هنايا السؤال اللي غادي يجينا شنو هو؟ غيقولوا لنا كالكولي la probabilité
de l'événement A, plutôt de l'événement B, tel que A est réalisé. هذا هو السؤال اللي غادي يجينا. ou bien calculer la probabilité C tel que B est réalisé, ou bien calculer la probabilité B tel que C est réalisé. هذا هو السؤال اللي غادي يجينا. دابا حنا غنتعاملوا مع هذا السؤال اللي كتبت. ça veut dire quoi هاد الجمله اللي كتبنا؟ اول حاجه غادي نترجموها على هذا الشكل هذا. غير تنشوفوا tel que ça veut dire عندي probabilité conditionnelle. غنترجموها غتعطيني B. بغينا نحسبوا P تاع B, calculer probabilité de l'événement B, هي P de B. ولكن هنا خصنا نحطوا واحد الأ هنا لحقاش راها هذيك أ إلي رياليزي ديجا. دونك هاد البروبابيليتي كيف ما عندي في الشرط أ انتر بي سور بي دو أ. هاد أ انتر بي ديجا خدمناها في الفيديو اللي سبق. هضرنا على هاد لانترسيكسيون. شنو المعنى ديالها؟ لانترسيكسيون المعنى ديالها كو A et B sont réalisés en même temps. A et B réalisés en même temps. ردوا البال لهاد القضيه هادي. دابا غادي نمشيو خطوه بخطوه. يعني غنبداو بالاولى بي دو ا انتر بي. خصنا نحسبوا بي دو ا انتر بي. باش نحسبوا بي دو ا انتر بي خصنا نعرفوا ليفينمون ا انتر بي شنو هي الاولى. ليفينمون ا انتر بي عندنا ا اي بير يخرج لنا نومبر بير et en même temps et يكون divisible par 3. هادي هي المعنى ديال A inter B divisible par 3. donc A est pair et divisible par 3. يعني إلا بغينا P de A inter B هي cardinal ديال A inter B sur cardinal اوميغا. cardinal اوميغا عارفين شنو هو. كان خصنا كان خصني من الاول نعطيه لكم ولكن غنكتبو هنا. اوميغا شنو هي؟ اوميغا هي واحد سيستيم ماشي نومبر. ديما اوميغا راه سيستيم. لونيفير راه سيستيم. لونيفير اهم حاجه. ولونسومبل دي بروبابيليتي كي اكزيست في التمرين كامل. شنو هما الاحتمالات الكامله اللي عندنا في التمرين هي اوميغا. دونك الا بغينا كاردينال ديال اوميغا توجور تنوطيوها هادي في الاول واخا ما يطلبوها ليش في السؤال. هي باغ ديفو راه تجي في التمارين هي اول سؤال ولكن حتى ما طلبوها ليش خصنا نكتبوها. يعني تتكون هذه شي حاجه اوبليغاتوار. كاردينال د اوميغا غتكون هي 6. عندنا 6 لي نومبر هنايا في لي بوسيبيليتي. دونك هنايا نرجعوا لكاردينال ا انتر بي. ا انتر بي قلنا هي نومبر بير اي ديفيزيبل بار 3. دونك شنو ممكن يخرج ليا هنايا؟ ممكن يخرج ليا بير اي ديفيزيبل بار 3. ça veut dire شنو هي بير هي 2 4 6 ديفيزيبل بار 3 هي 3 6. دونك باش يكون بير ديفيزيبل بار 3 شنو هي الحاجه اللي مشتركه هنا؟ لانترسيكسيون ديالهم هي هاد لو نومبر 6. دونك هنايا يعطيني 6. دونك شنو هي بي دو ا انتر بي؟ هي كاردينال ديال ا انتر بي هي عندنا نومبر واحد يعني واحد على كاردينال اوميغا هي 6. هي 1 على 6 بي دو ا انتر بي. دابا غنمشيو نكملو نكتبو بي دو ا. خصنا نحسبو بي دو ا حتى هي. خصنا نحسبو بي دو ا حتى هي. غنحسبو هنايا بي دو ا. دونك باش نحسبو بي دو ا شنو غادي تعطينا؟ بي دو ا هي عندي 2 و4 و 6. دونك هي كاردينال ديال ا. توجور تنديرو لا ديفينيسيون ديالنا ديال نتاع البروبابيليتي. عندي كاردينال ديال ا شحال فيه من رقم؟ فيه 3. كاردينال ديال اوميغا هي 6 يعني عندي هذه هي 1 على 2. دونك دابا الا بغينا بي دو بي تل كو ا اي رياليزي هي بي دو ا انتر بي مقسومه على بي دو ا. دونك بي دو بي تل كو ا اي رياليزي هي 1 على 6 مقسومه على 1 على 2 هي 2 على 6 اللي هي 1 على 3. هذه هي probabilité conditionnelle. هذا اكزامبل ديال probabilité conditionnelle. غندوز لواحد ليكزامبل واحد اخر. نعطيكم باغ اكزامبل عندي واحد ليكسبيريونس الياتوار. ليكسبيريونس الياتوار فيها 6 بول فير وعندنا 3 بول روج.
دونك عندها 3 روج بلس 6 فيغ اللي غتعطينا 9 بول في التوتال. خصنا ضروري نكونوا عارفين هاد لي بول هادو، نكونوا عارفين هاد العدد اللي عندنا في التوتال. دونك هنايا غادي نعطيكم مثلا دو زيفينمون. ليفينمون الاول هو انه تخرج لي البروميير بول، تخرج ليا روج. ليفينمون الثاني دوزيام بول تخرج ليا فيغ. هادو هما لي زيفينمون اللي عندنا. ليفينمون الاول تيقول لك شنو هي مثلا، ماشي ليفينمون راه ماشي بروبابيليتي، ليفينمون تتبقى ايفينمون اونصومبل. ليفينمون كي قلنا سو اونصومبل ولا سو سيستيم، يعني فيها بليزيور نومبر، يقدر يكون واحد يقدروا يكونوا بزاف. دونك البروميير بول خصها تكون روج، دوزيام بول خصها تكون فيغ. هنايا في هاد ليكسبيريونس اون تير دو بول، اون تير دو بول، غنهزو دو بول. هاد لي دو بول غنهزوهم او ميم طون، يعني ما كاينش عندنا ديفيرونس باش ما نعقدوش الامور. عاد غنشرحوا حنا لي مور هاد البروميير بوين غنشرحوا لي ديفيرون تيب دو تيراج. دونك هنايا ما غنقولكمش اش من تيراج، هنا عندنا تيراج عادي غنهزو دو بول وصافي. دونك هنايا باش نخدموا غادي نستعمل هنايا الشجره، غادي نحط الشجره نتاع الاحتمالات وهي باش غادي نخدم. دونك ليكسبيريونس شنو تتقول لي؟ ليكسبيريونس تتقول لي عندي 9 بول، 6 فيغ و 3 روج، وتنهزو دو بول. دونك تنهزو دو بول صافي دير عندي بروميير بول ممكن تخرج ليا روج، ممكن تخرج ليا فيغ. سي بون، يعني انا هزيت دو بول. دوك لي دو بول فاش هزيتهم ممكن نلقى الاولى روج والثانيه فيغ، والثانيه مثلا الا كانت الاولى روج ممكن الثانيه تكون عاوتاني روج ولا فيغ. الا كانت الثانيه فيغ ممكن تخرج لي الاولى روج الثانيه فيغ. هذه هي الشجره ديالنا، لحقاش نهزو دو بول صافي دير ها الاولى، ها النيفو الاول، ها النيفو الثاني. هزينا دو بول، هزينا لي بول، البول الاولى عاوتاني هزينا البول الثانيه. دونك ملي هزينا البول الاولى ممكن تخرج لي روج ولا فيغ، ملي نهزو البول الثانيه ممكن تخرج لي روج ولا فيغ اشاك فوا. دونك عندي الا كانت الاولى روج ممكن الثانيه تكون روج ولا تكون فيغ، الا كانت الاولى فيغ ممكن الثانيه تكون روج ولا فيغ. دونك دابا غادي نشوفوا شنو هما التقسيمات ولا بلوتو شنو هما لي بروبابيليتي، شنو نقدروا نشوفوا شنو هما لي بروبابيليتي ديال هاد ليكسبيريونس. دونك عندنا هنايا شحال من بول روج؟ عندنا 3، ولكن شنو من تنردوا البال التوتال عندي 9 بول. يعني في الاول شنو كان عندي في الصندوق قبل ما نهز؟ كانت عندي 9، يعني عندي هنا 9، كانت عندي 9 غنهز 9، كانت عندي كما تنقولوا 9 البول غنهزو هنا 9، تكون عندي قسمه على 9 باش نلقى بروبابيليتي. دونك شحال كاين عندي من بول روج؟ عندي 3. دونك فاش نهزلتي في التيراج الاول الا خرجت لي البول الاولى روج راه البروبابيليتي ديال باش نلقى بول روج في الاول هي 3 على 9. شحال عندي من بول فيغ؟ عندي 6. دونك شنو هي البروبابيليتي باش نلقى في الاول بول فيغ؟ هي 6 على 9 اعتذر. دونك هنايا باش نعرفوا راسنا واش تنكونوا كتبنا لي بروبابيليتي صح ولا غلط، خص يكون هذا المجموع في كل نيفو خص يكون المجموع تساوي 1. دونك الا ردينا البال هنايا غنلقاو المجموع تساوي 1. 3 على 9 زائد 6 على 9 هي 9 على 9 هي 1. هنايا نختزلوا ما كاينلاش نخليو 6 على 9. 6 على 9 هي 2 على 3. 3 على 9 هي 1 على 3. 3 على 9 وي هي 1 على 3. دونك هنايا ندوزو البول الثانيه. غادي البول الاولى سالينا معاها، ندوزو البول الثانيه. دابا البول الثانيه شنو تتقول لي؟ فاش غنكون هزيت البول الاولى، فاش نكونوا هزينا البول الاولى شحال يكون بقى ليا في الصندوق؟ ما غيبقاوليش 9 كاملين، غيكونوا بقاو لي غير 8. دونك هنا غتكون عندي قسمه على 8. دونك فاش دزنا البارتي الثانيه هزينا دابا البول الاولى حطيناها. دونك
فاش دزنا البارتي الثانيه باش نهزو البول الثانيه، ها هي البول الثانيه، هي هذه اللي عندنا هنا ليطاب الثانيه، غيكون بقى لي في الصندوق غير 8 لحقاش ديجا الاولى كانت مهزوله. دونك دابا من هاد 8 الا كانت الاولى اللي هزيت غوج، دونك الغوج شحال بقى منه؟ يكون بقى منه غير جوج ديال لي بول. الا كانت الاولى اللي هزيت غوج، الغوج بقى منه غير جوج، دونك هنايا جوج على 8. والفيغ شحال بقى منه؟ بقاو 6 كاملين. دونك البروبابيليتي باش تكون يعني الثانيه هي غوج غتكون هي جوج على 8، لحقاش ديجا الاولى راه غوج تحيدات من الصندوق بقاو هي جوج. ولكن باش تكون فيغ راه 6 لحقاش لي فيغ ما هزيناش منهم. ندوزو الا كانت الاولى فيغ راه توجور الصندوق تيكونوا بقاو فيه 8، دونك غوج غيبقاو 3 على 8 لحقاش ما تهزاتش الغوج. هنايا الاولى راه كانت فيغ ماشي غوج، ولكن لي فيغ غتبقى هي 5 على 8. دونك دابا السؤال حطينا الشجره ديالنا، السؤال تيقول لينا هنايا ردوا البال. ها نتوما ديما تلقاو 1 2 على 8 زائد 6 على 8 3 على 8 زائد 5 على 8، ديما تيكون المجموع هنايا 1 وهنايا 1. دونك هنايا السؤال غيقول لك مثلا شنو هي البروبابيليتي دو ا بي دو ا، يعني شنو هي البروبابيليتي باش نلقى البروميير بول تكون غوج. البروبابيليتي باش تكون البروميير بول غوج هي هذه اللي عندنا هنايا، ها الاولى غوج. دونك سوا غنتبعو هاد الطريق سوا غنتبعو هاد الطريق، وحده في جوج باش تكون الاولى غوج. دونك سوا تخرج لي غوج و تخرج لي غوج فيغ، هذا هو المعنى ديال تكون الاولى غوج، سوا غتخرج لي غوج سوا تخرج لي غوج فيغ. دونك هنايا بي دو ا شنو غتعطيني؟ سوا غوج سوا غوج فيغ. غوج معنى ديالها هي 1 على 3 مضروب بجوج على 8، جوج على 8 هي 1 على 4، كنبقاو نختزلو، زائد الفرضيه الثانيه هي غوج فيغ. الفرضيه الاولى هي غوج، الفرضيه الثانيه هي غوج فيغ هي 1 على 3 مضروبه 6 على 8 هي 3 على 4. دونك هنايا غادي تعطينا 1 على 12، هنايا غتعطينا 1 على 4. دونك هنايا غتكون عندنا 3 4 على 12، 4 على 12 هي 1 على 3، هذه هي بي دو ا. دونك غيجيو السؤال الثاني غادي يقولوا لنا عطينا البروبابيليتي دو بي تيل كو ا، probabilité de P telle que A est réalisée. Donc هنايا غادي نخدمو probabilité ديال واحد ليفينمون B اللي هو هذا تيل كو A راه ديجا رياليزي. دونك شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها شنو هي البروبابيليتي باش نلقى البول الثانيه فيغ تيل كو الاولى راها غوج، يعني ديجا تيقول لك راه انا في الاول هزيت صافي غوج راه رياليزي، يعني ديجا رياليزي، يعني في الاول راه صافي هزيت بول غوج. دونك شنو هي البروبابيليتي باش تكون الثانيه فيغ؟ دونك الا جينا نشوفو هنا في هاد لو كا هادي غيكون هاد التراجي هو اللي صحيح، هذا غوج الثانيه شنو قلنا خصها تكون فيغ. دونك هاد التراجي هو اللي غنخدم به. دونك اللي شنو هو هاد التراجي؟ هو 1 على 3 مضروبه 6 على 8 قلنا هي 3 على 4، دونك هي 1 على 4. هذه هي البروبابيليتي. هذه طريقه اخرى باش نلقاو هذه البروبابيليتي الا استعملنا الشجره بيان سور، الا كانت عندنا ليكسبيريونس ماشي كومبليكي، يعني عندنا غير دو كولور ولي بروبابيليتي باينين، يعني الشجره ما تخرجش كبيره وما نغلطوش فيها. هذه لقينا دابا البروبابيليتي كونديسيونيل، يعني البروبابيليتي باش تكون دوزيام بول فيغ تيل كو البروميير بول راها غوج، يعني ديجا رياليزي بان الاولى صافي لقيناها غوج وتخرج ليا الثانيه فيغ. هنايا غيجيو مثلا يطلبوا لينا شنو هي البروبابيليتي دو ا انتر بي. ا انتر بي هي المعنى ديالها هي ان خص تكون ا انتر بي تكون البروميير بول غوج اي الدوزيام بول فيغ.
نورمالمون نقدروا نخدموها غير هكا، ولكن انا بغيت نخدمها لكم بالريلاسيون اللي دابا درنا لها لا ديفينيسيون اللي هي البروبابيليتي كونديسيونيل. شنو تنعرفوا بان بي دو بي تيل كو ا اي رياليزي. شنو هي بي دو ا انتر بي سور بي دو ا. هنايا ردوا البال، كاينين شي تمارين تيسبقوا لكم تحسبوا هذه عاد تحسبوا بي دو ا انتر بي. سافو دير الا طلبوا لكم تحسبوا هذه عاد تحسبوا بي دو ا انتر بي، معنى ديالها بانكم ما عندكم كديروا تحسبوا هذه عاد تستعملوا هذه العلاقه اللي هضرنا عليها عاد دابا. طلبوا منكم تحسبوا هذه عاد السؤال اللي موراه جاو طلبوا منكم تحسبوا هذه، يعني ما يمكن لكمش تطبقوا السؤال الاخر على السؤال اللي قبل منه. ردوا البال، يعني غتكون شي طريقه باش تحسبوا هذه بلا ما تستعملوا هاد بي دو ا انتر بي. ولكن دابا انا حسبت بي دو بي تيل كو ا اي رياليزي، دونك غنحسبوا بي دو ا انتر بي. بي دو ا انتر بي شنو غتعطيني؟ غنهزوها بطريقه من هاد الريلاسيون، غتكون هي بي دو بي تيل كو ا اي رياليزي ملتيبليي بار بي دو ا سامبلومون. يعني هي بي دو ا بي دو بي تيل كو ا اي رياليزي ملتيبليي بار بي دو ا. جبناها من هاد العلاقه، دونك هي بي دو ا انتر بي. شحال لقينا بي دو ا انتر بي؟ هي 1 sur 4. بي دو ا شحال لقينا؟ هي 1 sur 3 اللي هي 1 sur 12. هذه هي البروبابيليتي ديال ا انتر بي في هذه الحاله. دونك دابا غادي ندوزو ان شاء الله ندوزو للبارتي الثانيه اللي قلنا فيها غادي نهضروا على لي تيب دو تيراج اللي عندنا، ديفيرون تيب دو تيراج اللي عندنا. دونك لي تيب دو تيراج، هاد لي تيب دو تيراج هما شي حاجه مهمه بزاف في التمارين، لحقاش الا غلطتي في الاختيار ديال التيراج اللي عندك ولا غلطتي في تحديد تيب دو تيراج اللي كاين في التمرين، تيمشي التمرين كله غلط، كله تيمشي التمرين البروبابيليتي كله تيمشي لك من الامتحان. دونك هنايا خصكم تردوا البال بزاف في هاد البارتي هادي، لحقاش هاد البارتي هادي هي باش نحلو التمرين دائما تيكون عندي دو تيب دو تيراج. غنبداو بلي تيب دو تيراج. غنهضروا اول حاجه على شنو معنى التيراج. التيراج هو الطريقه باش تنسحب، طريقه باش تنسحب من التجربه. تكون عندي تجربه كيف ما بغات تكون في وسط التمرين، شنو هي الطريقه باش غنسحب؟ واش غنسحب بالتتابع، واش غنحسب نسحب سيمولتاني، كيفاش غادي نسحب؟ دونك هنايا جاو فين تيكون في وسط التكست ديال التمرين. حنا غادي نردوا البال الكلمات اللي تيعطيونا في لي تكست. يعني غادي نبداو عندنا اول حاجه عندنا لي زارونجمون، هادو تيتحطوا غارمون ولكن تيتحطوا المعنى ديالهم حتى يكونوا غارمون، ماشي هي ما تيكونوش كاع، ولكن راه بحال تنقولوا 30% اللي تيتحطوا لي زارونجمون. يعني ديما تتحط تتحط لكم الكومبينيزون. كاين لي زارونجمون كاينه الكومبينيزون. هاد لي زارونجمون هادو عندنا فيهم دو كا، سوا غيقولوا لنا تيراج successives sans remise, ou bien غيقولوا لنا tirage successif avec remise. هنا في الكومبينيزون تيكون عندنا تيراج simultané صافي، تكون عندنا تيراج سيمولتاني. شنو تنعنيو لي زارونجمون تنعنيو هما يعني لي تيراج اللي تيكونوا عندنا سكسيسيف، صافي دير بالتتابع.
بمعنى اخر تيعطيونا في التمرين صندوق فيه لي بول اكسيتيرا. فاش تنجبدو تيقولك تنجبدو بالتتابع، تنجبدو سكسيسيفمون، سافو دير تنجبد الاولى عاد نجبد الثانيه. مثلا قالوا لنا غنجبدو 3 بول، تنجبدو الاولى تنعرفوها كيفاش دايره، تنجبدو الثانيه وتنعرفوها كيفاش دايره، وتنجبدو الثالثه وتنعرفوها كيفاش دايره. ولكن فاش يقولوا لنا كومبينيزون يعني سيمولتاني تيقولوا لنا اون تيغ سيمولتانيمون، سافو دير تنحشيو يدينا لك في الصندوق. الا كنا غنجبدو 3 تنجبدوهم في دقه واحده، تنهز 3 هكا ونجبدهم، ما تنكونش عارفه الاولى كي دايره والثانيه كي دايره، نو انا تنجبدهم حتى تنجبدهم ونحطهم. دونك هذا سيمولتاني. ولكن سكسيسيف تنجبدو الاولى نحطوها، نجبدو الثانيه ما عرفتش تنحطوها ولا نردوها على حسب لو تيب. كيف ما قلت لكم سكسيسيف كاينها دو تيب. غنبداو بهاد سكسيسيف سون غوميز. سكسيسيف سون غوميز المعنى ديالها هي تنجبد بالتتابع ولكن بدون ارجاع الكره، يعني بدون احلال. بالتتابع بدون احلال، بدون ارجاع الكره. يعني مثلا تيعطيوني صندوق تيقولوا لي on tire successivement et sans remise 3 بول. معنى ديالها تنهز البول الاولى نشوفها كي دايره ونوطيها ونحطها عندي، ونحشي يدي نعاود نهز البول الثانيه ونوطيها ونحطها عندي، ونعاود نحشي يدي ونهز البول الثالثه ونوطيها ونحطها عندي، نوطيها ونحطها. معنى ديالها ما تنرجعش الكره لفوسط الصندوق، الكره اللي جبدتها ما تترجعش. هنايا خصكم تردوا مزيان البال مزيان لهاد القضيه ديال انكم تترجعوا الكره وما تردوهاش للصندوق. علاش؟ لحقاش هنايا تيكون عندي المشكل ديال الترتيب. شحال من واحد تيغلط في الترتيب هنايا، حنا غادي ندوزو لهاد النقطه الترتيب حتى هي. سكسيسيف افيك غوميز. افيك غوميز يعني تيقولوا تنهز البول الاولى تنوطيها ونردها لفوسط الصندوق، نعاود نهز البول الثانيه ونوطيها ونهزها نحطها فوسط الصندوق، ونعاود ميم شوز ندير البول الثالثه. دونك هنايا الصندوق مثلا الا كانوا فيه 9 الكره تتبقى ديما فيه 9. فاش نبغي نهز يعني هزيت الاولى نوطيتها ورديتها يعني بقات 9 عاوتاني. ولكن سون غوميز هزيت الكره حطيتها عندي، دونك شحال بقاو في الصندوق؟ 8. فاش نهز الثانيه ونحطها عندي شحال تيبقاو في الصندوق؟ غير 7. دونك خصكم تردوا البال مزيان لهاد القضيه. هنايا سكسيسيف سون غوميز لي زارونجمون ديما تيكون عندي لوردر امبورطون، تيكون عندي لوردر امبورطون، حتى هذا تيكون عندي اوردر. فاش يكون عندي تيراج سيمولتاني، نشرح لكم هاد التيراج سيمولتاني. قلت لكم كومبينيزون ولا تيراج سيمولتاني، سيمولتانيمون تنحشي يدي ونهز 3 بيهم، تنبقاش نهز وحده بوحده ونوطيها. دونك هنايا l'ordre c'est pas important. donc هنا نقولوا هادو non ordonné، non ordonné. c'est bon. donc هادو ordonné هادو non ordonné. هنايا في هاد الا قالوا لنا يعني دابا تفهمنا اننا لي تيراج عندنا 3 تيراج. دونك الا قالوا لنا في التمرين on tire successivement sans remise، المعنى ديالها انني غادي نهز ما نبقاش نرد للصندوق. افيك روميز راه غنهز نبقى نرد للصندوق. تيراج سيمولتاني راه غنهزهم كاملين، هذاك لو نومبر دو تيراج كله غنهزو في دقه واحده. هنايا تنستعملوا سكسيسيف سون روميز، تنستعملوا ارونجمون حتى هو تيتسمى ان بي. احنا جايين لهاد ان بي. هنايا تنستعملوا ان على بيسونس بي. دونك هاد ان بي هي اللي تنخدموا بها التمرين كامل. يعني اي سؤال اللي يتعلق بداك الصندوق ولا بديك التجربه تنستعمل فيه هادي. الا عطاونا سكسيسيفمون افيك روميز التمرين عاوتاني اي سؤال تيتعلق بديك التجربه تنستعمل هادي. ولا عطاونا نون اوردوني بلوتو تيراج سيمولتانيمون التمرين كامل ولا اي سؤال تيتعلق بديك التجربه تنستعمل فيه سي ان بي. دونك دابا اللي خصنا نعقلوا عليه اننا خصنا نردوا البال لو تيب دو تيراج. شنو هو لو تيب دو تيراج؟ واش سكسيسيف سون روميز، واش سكسيسيف افيك روميز، واش سيمولتاني؟ تيعطيو لنا فوسط التمرين تتكون الجمله مكتوبه واضحه. هنايا غنعطيكم 3 ديال النقاط خصنا نردوا لهم البال في وسط الكونتكست حتى هما. اول حاجه ليفيكتيف. شنو معنى ليفيكتيف؟ ليفيكتيف فيه جوج،
فيه ان وفيه بي. ان هو ليفيكتيف توتال. مثلا تيقول لك صندوق يحتوي على 9 كرات، يعني ان هي 9. صندوق يحتوي على 12 كره، ان هي 12. بي هو ليفيكتيف دو تيراج، ou bien غنديرو النومبر دو تيراج، بمعنى هو لو نومبر دو تيراج، يعني هو العدد ديال الكرات المسحوبه. تيقول لك اون تير سيمultanément 3 بول، دونك هاد بي هي 3. اتفقنا؟ دونك دابا هنايا ليفيكتيف خصنا فاش نقراو التمرين يكون دماغنا عارف شكون هي ان و بي، وانا تنقرا التمرين راه عارفه ان وشكون هي بي في وسط التمرين. غندوزو لوردر. لوردر هو اللي هضرت عليه دابا. لوردر بمعنى ان اكس ايغريك راه ماشي هي ايغريك اكس، عندهاش علاقه بايغريك اكس. فاش نقول لك اوردوني، فاش نقولوا نو اوردوني راه اكس ايغريك هي نفسها ايغريك اكس، ما عندناش مشكل. بمعنى هاد اكس ايغريك هادو ما تحمقوش بهم راسكم، هادو غير لا ديفينيسيون. دونك لوردر عنده علاقه، قلنا شنو هو النوع ديال التيراج. الا كان تيراج سكسيسيف سون روميز ولا سكسيسيف افيك روميز، عرفوا بان لوردر مهم. الا هزيت حمراء عاد موراها خضراء، كره حمراء عاد موراها كره خضراء، ماشي هي الا هزيت كره خضراء عاد موراها كره حمراء، ماشي بحال نو، اختلاف. ولكن الا كانت عندي تيراج سيمultané تنهز اصلا جوج، تنهزهم بجوج بهم ونخرجهم، ما تنعرفش يدي شنو هزات في الاول فاش كانت في وسط الصندوق يدي. دونك حنا عندنا في هاد لوكا نو اوردوني لوردر ماشي مهم بتاتا. دونك اكس ايغريك هي ايغريك اكس، عندنا في ديك الحاله ما عندناش مشكل بهم. ثالث نقطه هي غوميز. واش نديرو الغوميز ولا لا؟ واش غنردوا الكره ولا ما نردوهاش؟ لحقاش قلت لكم الا كنا تنردوا الكره راه العدد الكرات في الصندوق ما تيتغيرش، الا كنا ما تنردوش الكره راه عدد الكرات في الصندوق يتغير. يعني هنايا حتى لهنا عندنا 3 النقاط هما اللي مهمين في وسط اي تمرين في البروبابيليتي. فاش نكون تنقرا التمرين هادو بثلاثه خصني نحطهم في راسي، نعرف ان و بي نومبر توتال و نومبر دو تيراج، نعرف واش التمرين غنستعمل فيه لوردر ولا ما غنستعملش فيه لوردر. هاد لوردر راه اهم حاجه في التمرين، راه كلشي مثلا ها انت عرفتي اشنو باش تخدم، واش ا ولا ان ولا سي. كاين اللي ما تيضربش في لوردر، ما تيضربش في الترتيب، تيكتب كلشي صحيح وفي الاخر ما تيضربش في الترتيب، تيمشي السؤال غلط. غادي نرجع معكم فيديو اخر نشرح لكم هذا الترتيب كيفاش تنجبدوه في كل تمرين. هنايا الغوميز، يعني واش غادي ندير الغوميز ولا ما غنديرش الغوميز، واش تنرد الكرات ولا ما تنردهمش. دونك هنا بور ريكابيتولي هادشي اللي قلت، دونك عندنا 3 تيب. بروميير تيب هو successive sans remise. هنا تنستعملو ANP في التمرين كامل. و لوردر مهم، لوردر امبورطون. هنا عندنا successive avec remise تنستعمل فيها n à la puissance p. هنا لوردر حتى هو امبورطون، يعني هادو بجوج ديال لا رونجمون فيهم لوردر امبورطون. هنا تيكون عندي سيمultané. هنا تنستعمل سي ان بي، تنستعمل الكومبينيزون. هنا لوردر non n'est pas important. ردوا البال، هنا لوردر امبورطون في لارونج في لي زارونجمون بجوج بيهم، سواء كانوا باحلال بارجاع الكره او بدون ارجاع الكره، سون ريميز او افيك ريميز. ولكن الا كان عندي سيمultané تيكون عندي لوردر ني با امبورطون. عقلوا على هاد 3 النقط فاش نكون تنقراو التمرين. انا غادي فاش غندير معكم التمارين ديال البروبابيليتي، فاش نكون تنقرا التمرين غنبقى نحضر هاد النقط بثلاثه بهم عاد نخدم. هنا تنكون ساليت هاد الفيديو، تنتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا لكم على التتبع.